السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في القناة ديالي. فيديو جديد ونهار جديد، نتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير. جيت نشارك معكم واحد الرغيفات معسلين كيجيو رائعين لا في الشكل ولا في المذاق واقتصاديين البنات، وكيخرجوا لنا واحد الكمية كثيرة نحضروهم البنات في طبيلاتنا نهار العيد. هما المعسلات ديما تيكونوا حاضرين في رمضان وفي طبيلات نهار العيد، وكما قلت لكم اقتصاديين كيجيو رائعين لا في الشكل ولا في المذاق. دوزوا لطريقه تحضير المقادير باش ما نطولش عليكم وانتم معايا البنات. كما كيبان لكم الصورة، عندي جوج معالق ديال اللوز البنات مطحونين ومغربلين، وعندي معلقه ديال حبه الحلاوة هي مطحونه ومغربله، وعندي واحد المعلقة ديال الزبدة البنات، زبدة حيوانية، وعندي زيت العود واحد جوج معالق، واحد الخماره حمراء، وزهرة البرتقال للذوق، واحد شوية ديال الملح وشوية ديال القرفه، وواحد جوج معالق ديال الخل. البنات الا ما عندكمش اللوز ممكن تكتفيو بدوك المقادير اللي صورت معكم، والحليب العجينة البنات. وانتم تيبقى لكم الاختيار، ممكن تنسمو غير بالباني وديري معلقه ديال حبه الحلاوة. انا كان متواجدين عندي، درت دوك المكونات ما تقيدوش بهم، اللي عندك متواجد بهم كديريهم البنات. هنا دزت الحليب كان عندي مكونجيلي البنات، غنخويه ونسخنوه هو وديك الزبدة. هنا درت دوك النواشف كاملة، درت شوية الملح والقرفه وديك حبه الحلاوة وديك الخماره البنات، وزيت العود تندير واحد 3 معالق البنات هنايا في هادي، وهذيك زهره البرتقال كنزبلنا غير شوية. اللي عندكم ما زهره البنات ديروه، هي مجهده شوية كما كتشوفوا معايا. كندير واحد جوج معالق حتى 3 ديال زيت المائدة، عفوا زيت العود ولا زيت المائدة اللي عندكم. هنا كنبسبس هذاك الشيء، وهنا داك الزبدة والحليب بعد ما سخنتهم شوية، وكنعجن بداك الكاس البنات ديال الحليب. راه عجنت بكاس ديال الحليب وزدت واحد شوية، كملت به بالماء، وكتخليو العجينة قاصحة البنات، ما كتجريوهاش كما كتشوفوا معايا. تنجمعوه هي قاصحة حيت كنطلقوها بالدلاكه البنات. وهنا كما كتشوفي داك اللوز، دوك المكونات تيعطيونا، نخليوها في اللون ديالها، كندلكوها مزيان البنات، وتنديرو في واحد الكيس بلاستيكي ونخليوها حتى ترتاح. هنا البنات راه خليتها واحد المدة 20 دقيقة حتى ارتاحت، ودزت ندير نقسمها على 3 الكويرات كبار على هذا الشكل هذا، ونخليهم عاوتاني يرتاحوا واحد شوية على ما نبسط الاولى يكونوا ارتاحوا لينا، ونجمعهم ثاني في واحد الكيس بلاستيكي ونخليهم يرتاحوا البنات واحد شوية. وندوز الاولى اللي درت معاكم هي اللي غنطلق بالدلاك وندير نضيف النشا البنات للطريق. وكما قلت لكم كتخليهم قاصحين باش من تطلقوهم البنات بالدلاك يطلقوا لكم، كيجيوكم ساهلين، كتخرجوهم كمية كثيرة. ممكن تكبروهم البنات، انا درتهم على حسابي تاع عضه وحده، وديروا اللي بغيتوهم يجيوكم منفوخين. ديروا واحد شوية ديال الخميره ديال المعجونه، واحد القريصه البنات باش يجيوكم bombés بزاف لا بغيتوهم. انا ما اكتفيت غير بديك الخماره اللي درت. هنا كنطلقهم على واحد السمك رقيقه البنات بهذا الشكل هذا، ودرتهم مربعين باش ما تضيعش لي العجينة. كنحيد من غير دوك الجناب كما كنقولوا، كما قلت لكم كنقولوا رغيفات، كنقولوا نهار العيد كيجيو حاضرين في ديك الطبيله البنات كيزينوها، وفي رمضان المعسلات كنحتاجوهم بزاف. هنا البنات كما كتشوفوا معايا دزت نطويو على هذا الشكل هذا. انا سرعت لكم شوية la vidéo باش ما يجيكمش طويل. انا كنجمع وكنطوي بحال هكا، ما كنحاولش نضغط، نطوي مرخيين باش يجي داك الطوراق البنات ملي يطيبوا يجيو ممرقين. البنات انا درتهم صغار، ديروا نتوما كبار باش يجيو باينين. انا درتهم على حسابي تاع الضا هكاك. هنايا البنات كنجمع لي جنابهم وكندير شوية الماء باش كيتسودا لي داك العجينة ما يتحلوش لي في القليان، داك النشا كنحاول ندفعو بيدي ما كيبقاش لينا، كنحيدو منها. هنا كندير واحد الشيته صافي، هنا راه كيلتصقوا لنا بالزربه، ما كندوروه مع العجينة فيها الماء، كندهنوه بشوية الماء صافي البنات. هنا كنطلقهم ثاني بشوية الدلاك باش ما يبقاوش لينا غلاط، تيبقاو شوية رقاق عندنا، وتتقطعوهم بالشكل اللي بغيتو. هنا كنعاود نبسطهم شوية باش يعطيونا شوية الحجم يتزاد فيهم، وتنديرهم على العرض وعلى الطول البنات باش ما يبقاوش غلاضين لينا. ممكن نتوما ديروهم كبابرين على هكا باش يجيو شباعيين ويجيو باينين البنات. انا درتهم صغيرين تفاتوا القياس كما كتشوفوا معايا. كنطوي معكم الثاني عاوتاني ومسرع عليكم la vidéo. هنا راه كنضيف الماء البنات في ديك الشيته، ملي كنجي نطوي كيدور لي العجينة كتسودا مع ديك العجينة الاخرى، وكنضيف هذيك التسوديه لتحت. هنا كنلوي كما كتشوفوا معايا، راه مسرع عليكم la vidéo. كنحيد داك النشا بديك الشيته، وكنطوي ديك الطويه اللي درت كنديرها من التحت، وندير شوية الماء باش تسودا ليا ديك العجينة اللي عندي. تنحاول نحيد داك الزوائد ديال النشا البنات في القليان باش ما يجيوش معانا، باش تبقى تعطينا داك النشا داك التوريق. هنا داك شوية اللي تبقى لي تا هو غنتنيه هكا باش ما نضيعوش، نخرج منه شوية هكا البنات. صافي حتى ندير الاولى وندير الثانية وتنخليها ترتاح. تسمعكم الثانية حتى هي كنكملها بنفس هذا الشكل. هنا راه العجينة عطاتني الطوع البنات، راه واخا قاصحة راه كتطلق معكم بالدلاك مع تتخليها ترتاح شوية. ممكن نتوما تعجنوهم بالليل وتخليهم حتى للصباح تلقاهم واجدين كما كتشوفوا معايا. هنا راه درتهم على شكل rouleau البنات، درت معكم شوية هكا، وهاد الوحدة اللي تبقات لي درتها هكا مروليه على هاد الشكل هذا بحال boudin. غنخرج منه واحد جوج حتى هو على هاد الشكل، تيجي حتى هو مورقين. وتنحاول ديك العجينة كندهنها بشوية الماء وسوديها. هنا كندير العبار ديال وحده وتنضغط عليهم كما كيبان لكم الصورة باش يخرج لنا داك الطراق اللي فيهم. ممكن كما قلت لكم نتوما تكبروهم، ممكن تعجنوهم مزهر، نتوما تيبقى لكم الاختيار. ال vanille اللي عندكم تواجد كديريه في هاد الرغيفات المعسلين البنات. كما قلت لكم كيجيو اقتصاديين. انا درتهم على حساب الضاكه البنات، على بحال داك الشكل حلوة، ما يجيوش كبابرين باش كل واحد يهز حبه، ملي ما قدش يكملها يهز غير وحيده. هنا البنات كما كتشوفوا هنا كنقطعهم على هذا الشكل وكندير وحده كنعبر عليها. صافي حتى تنكمل هاد الكمية كاملة اللي عندي بهاد التقطاع كما كيبان لكم. وانا كنقطع تندير وحده من فوق وحده، ودرت واحد البلاطو فرشت له واحد المنيديل ودرتو. هنا عندي جنجلان وعندي الكاوكاو كوكاسي محمر، ودرت الزيت سخن والعسل البنات. هنا راه كانت ملي كتبداو تقليو فيهم البنات كتحاولوا تخويو عليهم شوية الزيت باش يتنفخوا ليكم، تيبانوا هنا بحال شي مخيدات صغيورين البنات كما كيبان لكم صغيورين جاو رائعين. وحاولوا البنات انا تخطفوا لي شوية في الطياب، خليهم غير محمرين شوية ما تخطفوهمش باش يبقى فيهم داك اللون مذهب باش ما يتحرقوش ليكم. انا راه كنحرك البنات مشى الحال، كنت درتهم بالعشيه. شوف الشكل ديالهم كي تيجي البنات راه كيجيو منفوخين، تيجيو bombés هكا على هذا الشكل. صافي كتهزو بواحد الصفايه، راه كيبانوا لكم في الزيت باقيين كدهنوهم بالعسل كيعطيوكم التحميره، غير يذهبوا ما تخليهمش حتى يتخطفوا البنات كما درت لهم انا. بغيتهم يتحمروا ولكن غير كتقسيهم بالعسل البنات راه كيرجع فيهم اللون. كندهنهم انا غير بشوية العسل، ممكن نتوما ديروهم تجغجغوهم بالعسل، ديروهم شي زليفه وتخويو فوق منهم العسل. انا غير دهنتهم البنات وكنزين بداك كاوكاو concassé، وممكن نتوما جنجلان، نص درتو بجنجلان ونص درت ليه كاوكاو concassé على هذا الشكل هذا محمر. وتندهن بهاد الشيء بشوية العسل من الجناب ومن الوسط البنات. وتجي كما قلت لكم هاد البلاطو كيجي متشكل، كيجي رائع حبه حبه من هنا بحال الحليوه ديال نهار العيد. كتزينوا به تا هو الطبيله، كتعمروا به الطبيله ديال نهار العيد البنات. هو البنات بعد ما شكلتوش والشكل ديالو كيجا جاو رائعين لا في الشكل ولا في المذاق، كيخرجوا لكم كمية كثيرة. خرجوا لي كمية على جوج مرات بحال هذا الشكل هذا. ممكن نتوما تضاعفوا ممكن تنقصوا، نتوما اللي كيبقى لكم الاختيار. هادو هما الرغيفات ديالنا البنات المعسلين، جاو على هذا الشكل هذا، جاو منفوخين وجاو حجم صغيور كما قلت لكم. ما حمرتهم انا والتصوير ما عطاهمش الحق ديالهم، صورتهم لكم بالعشيه بالليل. ونتمنى البنات هاد la vidéo ينال الاعجاب ديالكم. لا بقيتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش بواحد التعليق وبواحد j'aime. تنقول البنات شكرا على المتابعة، وتنقول لكم عشر مبروكه، نتمنى تدخل عليكم الصحة والسلامة. تنقول لكم شكرا لا بقيتي اختي حتى لهنا ما تنسينيش بواحد التعليق وواحد j'aime. تنقول لك شكرا على المتابعة، نتلاقاو فيديو جديد وشهيوه جديدة. وهادو هما الرغيفات ديالنا اللي حضرت معكم، شو الشكل ديالهم كي جا، لا الشكل ولا المذاق. ونتلاقى فيديو جديد، ما نطولش عليكم.